دورة، قلت ندور دورة على ال détour نشوف هنايا. نسيت ندخل، صعيبة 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 تاع الغرقة. هاي quatre، هاي ال quatre l'entrée تاعكم، هاي quatre تورا تورا. هنا نصور الطريق، المشكل هنا نصور حتى نخرج. اسمع، هذا هو الفيديو الاخر. تمرميدة شوية بصح ماشي دايما. عندي صباطية نمسحوها. نصور الطريق بس تحب تشوف الطريق غرقة. طلع لي دور. trois هذه، هاي trois côté منا راهي منا في trois، هذه trois. لا غدا مابغيتش نصورهم بزاف. طاح شوف الطريق، شوف الطريق على الطرف كاين بزاف يشوفوا هذه كي يمشيو داخلين. شوف هذه الطريق، التراب حيطيح. راهم يخدموا فيها حتى لتحت. راهم détour. هذه هذيك ال deux اللي تشوفوها في الوسط trois، وهذه quatre اللي صورتها هنايا quatre، وهذه 5 اللي تشوفوها في الوسط، وهذه 6 bâtiment 6. درت لي عليا، انا كان اللي بغيت نشوف الحالة كي تصب الشتا كيفاه، كيبانو كاع les défauts surtout الطريق وبين les bâtiments، فاهم. تا كاينين شي تحت اخرين مع صبت الشتا بين les bâtiments، هذيك البلاصة هذيك هبط التراب، بانو بزاف défauts. نصور الطريق وانا خارج. هذا مكان هذه 47 46 قدامها، والاخرى 45. côté F4. نمشي من هنا. بالنسبة للناس مكتبين ال site 3746 راهم ينشطو، راهم يتحركو، راهم يديرو la pression. واحد يوقف معاهم، هذا مكان يوقف معاهم ويعاونهم ويقترح عليهم. يا خويا اللي عنده، ماهوش نقول اللي عنده معرفة يا خويا يعاونهم، فاهم. اللي عنده معرفة يقدر يلحق الوزارة ولا يلحق القضية يعاونهم، فاهم. بلا ما تصابوطي ولا بلا ما تفشل الناس. هذا ما اللي يحب يعاونهم يعاونهم، اللي لا لا ولا مادام كاين قدر او الاحترام الصح، هذا هو الاحترام. او نهر الميسيسيبي طيب هبط من فوق تاع الشتا. الناس كي تشوفها تخلع، قال ما الدنيا واد كاين والو. هذه بلاصة اللي تاعها c'est bon تريقلات، اسمع يهولوا امور ماشي لازم تهول، ماشي هذه الامور اللي. اللي تسمى ارحموا. كاين ناس قلوبها مزيره يعني، كاين وحاصل، كاين واش بيك، ماشي ساهل، والله ما ساهل على الناس، ما رحموا قلوب الناس، ما عرفوا واش تهضر، ما عرفوا واش تهضر. بابا شنو كيفاه اروح انت ونخرج. هذه numéro 2 tour، وهذه قدامها 3، وهذه هي 45 côté F4 46 47. هذا ما كان خاوتي. وش حنقول لكم، courage برك، واليد وحده اللي كما يقولوا كيكونوا يد وحده، هذيك اللي تخلينا نغلبوا على المشاكل اللي تصرا في الموقع. امين. هذا ما كان. انا عبالي كاين ناس اخرين يعني يفهموكم خير مني ويشرح لكم خير مني، وبالك عندهم ديطاي خير مني. لا ما كان. ابروش ان شاء الله. السلام عليكم.